عمرك سألت نفسك ليه لما بتركب عربية بتحس إنك دايخ والدنيا بتلف بيك وعندك غثيان وملة ترجيع؟ هجيب لك الزتونة. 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 أنت عندك اتنين شركاء بيساعدوا المخ على رسم صورة كاملة ودقيقة لوضع جسمه علشان يقدر يحافظ على توازنه، وأول شريك هي الأذن الداخلية. الأذن الداخلية هي مستشعر الحركة اللي بتعرف في المخ وضعية جسمك، إنك بتتحرك ولا واقف، بتتحرك لورا ولا طالع لقدام، طب بتميل يمين ولا بتميل شمال، وده كمان بيحصل حتى لو عينك مغمضة. الأذن الداخلية هتبعت إشارة للمخ تعرفه إنك بتميل أو بتتحرك، فالمخ يبعت إشارة للعضلات إن هي تظبط وضعية جسمك. تاني شريك هنتكلم عليه وهي العين. تعتبر العين هي الكاميرا اللي هتدي للمخ صورة كاملة عن اللي حواليك، فلو الدنيا حواليك زي المباني أو الشجر ثابتين، العين هتبدأ تبعت إشارة للمخ تعرفه إن الجسم في حالة ثبات مش بيتحرك. والعملية دي لازم الاتنين الشركاء دول يتفقوا فيها، يعني الاتنين لازم يبعتوا إشارة للمخ يعرفوه هل أنت ثابت ولا أنت بتتحرك. لكن علشان مش كل حاجة حلوة بتفضل للآخر، في بعض الناس بيبقى عندهم مشكلة. في بعض الناس وهي راكبة العربية عينيها بتبعت إشارة للمخ إن هي ثابتة مش بتتحرك، عينه شايفة إن الكرسي اللي هي قاعدة عليه ثابت والركاب اللي قاعدين معاه ثابتين ما بيتحركوش. على العكس بقى الأذن الداخلية اللي بتحس إن الجسم بيتحرك نتيجة المطبات وحركة العربية والميلان بتاعها، فتبعت إشارة للمخ تعرفه لا يا عم إحنا بنتحرك مش ثابتين. وهنا بقى تيجي المشكلة، إن المخ وصل له تقريرين الاتنين عكس بعض، حد بيقول لا يا عم إحنا ثابتين والتاني يقول لا يا عم إحنا بنتحرك، فالمخ هنا بقى يقوم ضارب جرس الإنذار ويعرف الجسم إن إحنا في حالة طوارئ. وده اللي هيخليك تحس بدوخة، وده الشيء الأساسي، إنك بتحس إن الدنيا بتلف بيك مع صداع جامد قوي. بيخلي كمان عندك غثيان وميل للترجيع، بيخلي وشك لونه اصفر وكمان بتعرق عرق بارد، وده رد فعل طبيعي من الجهاز العصبي السمبثاوي اتجاه الخوف والقلق اللي انت حاسس بيهم. طب ايه الحل؟ الحل وما فيه انك تفتح الشباك وتبص على الطريق. ساعتها عينيك هتبدا تشوف ان المباني والشجر والناس بيتحركوا، فتبعت اشاره للمخ تقول له لا يا عم احنا كمان بنتحرك. ده غير كمان لما تفتح الشباك الهواء اللي موجود في الطريق هيبدا يهدي الجهاز العصبي بتاعك، وفي الحاله دي الاشارتين والتقريرين اللي وصلوا للمخ من الاذن الداخليه والعين نفس التقرير، وهو ان احنا بنتحرك. طب لو فتحت الشباك وبرضه حاسس بنفس الإحساس هتعمل إيه؟ في بعض العلاجات بتقفل الإشارات العصبية اللي هتتنقل من الأذن الداخلية للمخ عشان تبعت له التعبير بتاع حالة جسمك، زي أشهر حاجة الدرامامين، وكمان بيقلل الشعور بالغثيان والترجيع. بس اوعى تاخد الدرامامين من غير استشارة الدكتور، لأن كل علاج وليه أعراضه الجانبية. وبكده الزيتونة دي خلصت، أشوفكم الزيتونة الجاية. السلام عليكم.